السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة حلقاتنا التوثيقية لجمعية مهندسي البترول فرع السودان، واللي نحن بنقوم بتسجيلها في احتفالية الجمعية بعيد العشرين. الجمعية التي تأسست في العام 2005 وقامت بكثير من الأعمال والأنشطة خلال هذه الفترة. نلتقي في هذه الحلقة بالأخ الكريم الباشمهندس خالد أحمد التوم، وهو أحد المؤسسين ومن رواد الجمعية، من أوائل الناس اللي كان عندهم دور في تأسيس الجمعية بحكم تواجده في العمل في ذلك الزمن في وزارة الطاقة والتعدين. فإلى هذه الحلقة مع الأخ الكريم خالد. مرحبا بك. عليكم السلام ورحمة الله باشمهندس. الله يبارك فيك. الأخ خالد، لو وديت نبذة تعريفية للمشاهدين عن بداية من النشأة والتعليم والعمل. أنا خالد أحمد توم. درست المراحل الدراسية الأولية بالنسبة لي كلها كانت في منطقة الصحافة في الخرطوم، وكملت بعد كده في الدوحة قطر لغاية ما كملت الثانوي، ودرست في جامعة السودان الفترة بتاعت البكالوريوس، واشتغلت مباشرة بعد التخرج في وزارة الطاقة والتعدين المؤسسة السودانية للنفط كمهندس بتاع بترول خريج. اشتغلت معهم وواصلت في مجال الإنتاج. بعدها عملت ماجستير في أدنبرا في بريطانيا العظمى، ورجعت منها سنة 2014 للسودان، وواصلت مرة ثانية في وزارة الطاقة والتعدين. في وزارة الطاقة والتعدين كان في عدد من الإدارات العامة وكذا، في أي جانب من الإدارات العامة؟ في إدارة الاستكشاف والإنتاج النفطي، باعتبارها هي الإدارة المختصة في كل أعمال الهندسة بتاعت البترول تحديدا، لأنه معنا كان في مهندسين تانيين هم لهم علاقة بالميكانيكا والكهرباء بيجوا في إدارات تانية ما بتكون في نفس إدارتنا هنا. احنا كنا مع الجيولوجيين والمهندسين بتاع البترول بيكونوا في إدارة واحدة دائما، لأنه شغلهم مع بعض. يعني أنت كنت في الجانب بتاع الأبستريم اللي هو الاستكشاف والإنتاج والتطوير. أنا تخصصت حقيقة في الإنتاج أكثر من مجال الإنتاج. اشتغلت في الفترة الأولى في مجال الحفر، لكن ما كنت مايل له كثير، حولت للإنتاج. لما كنت في الجامعة هل كان عندكم أي معرفة في الزمن ذاك بالاس بي اي، يعني الفترة بتاعت الدراسة في الجامعة؟ إذا أنت بتتكلم عن 98 معناتها أيوة، يعني بتتكلم عن منتصف التسعينات. كان عندنا بس علاقة نحن الزمن ذاك بسيطة جدا شركة شلمبرجير الزمن ذاك ووزارة الطاقة والتعدين. كنا بنمشي لتلقي المعلومات والداتا للمشاريع بتاعتنا وللبحوث اللي نحن بنعملها، فكنا بنواصل معاهم، لكن ما كان عندنا أي علاقة أو معرفة بالاس بي. ما كانت متاحة الزمن ذاك. ما كانت متاحة، ولا نحن ذات ما كان عندنا في الجامعة في الزمن ذاك ما كان في سكشن له علاقة بالطلاب عشان نحن نعرف عن الجمعية بتاعت مهندسين البترول عموما. يعني بعد ذاك ليتر ونحن في وزارة الطاقة بمساعدة كثير جدا من المدراء الموجودين ومن الناس القدام، بدينا في موضوع الاس بي وبمساعدة الطلبة اللي كانوا موجودين يعني طيب في الجامعة. طيب كويس، انت جيت على ذكر موضوع الطلاب. يعني الفترة اللي قبل دخولك انت في الاس بي اي ما كانت في وزارة النفط او في شركات النفط، كانت في جهة مسؤولة عن موضوع الطلاب وتدريبهم وتأهيلهم وكذا؟ كانت حاجات فردية، يعني كان حقيقة يعني أنا كنت مثلا في لأنه عانيت من الموضوع ده في الجامعة كثير جدا، فلما جيت الوزارة وبقيت قاعد في الإدارة بتاعت الاستكشاف بقيت أساعد الطلبة بتاع الجامعات. كنا بنساعدهم يجوا الطلاب عندهم أي حاجة عاوزين يأخذوها أي معلومات، بنقوم نشيل الحياة الحساسة في المعلومة ونديهم المعلومات اللي تخليهم هم يقدروا يشتغلوا يعملوا بحوثهم يعملوا مشاريعهم بتاعت التخرج. طيب أنا حسب المعلومة إنك أنت كنت يعني في فترة طويلة جدا تقريبا من بدايات دخولك الوزارة حتى الفترة بعد ما نحن جينا الوزارة، يعني في العام 2001 بعد ما نحن جينا الدفعة اللي بعدكم في الوزارة، لقينا إنه كان في زي جهة، أنا ما بقدر أقول مكتب منفصل، لكن كان في جهة مسؤولة من الطلاب. يعني لما نيجي طالب داير معلومة داير حاجة بيقولوا له وامشي لخالد توم. الزمن ده انا بتذكر ان احنا كنا يا دوب فريش جراديويت هنا. أيوة. فشنو القصه بتاعت انت كان علاقتك شنو بحكايه الطلاب؟ انا كنت مهتم بس بالاطار بتاع الطلاب، لانه كنت حاسين دائما انهم هم مظلومين وما بيقدروا يوصلوا للمعلومه، ما بيقدروا يدخلوا مباني الوزاره ذاتها عشان ياخذوا معلومه. كان في تكتم وتعتيم على الحاجات بتاعت البترول دي كثير جدا، فما بيسمحوا لك انك تشيل معلومه تطلعها برا. فلما يعني حصل الكلام ده كان اجتمعنا مع الامين العام للوزاره الزمن ذاك المرحوم حسن محمد علي التوم، وتكلمنا معه في حتتين الطلبه دي لازم يكون في طريقه بتاعت مساعده لهم. فقام اللحظه دي اخذت ثاني اصاين للطلبه بس،
يعني انت كنت بتعمل الحكايه دي في الاول كانت مساعده فرديه، كانت مساعده فرديه، لكن بعد شويه اخذت طابع رسمي شويه، بقى تكليف من الامين العام. كنت بتعامل مع جامعه السودان تحديدا. لا جامعه السودان في الاول، جامعه الخرطوم جات لاحقا جات لاحقا جامعه الخرطوم، لكن كان مينلي مع جامعه السودان. احنا حتى الطلبه بنوديهم لغايه الفيلد، حتى كان موضوع التدريب والمتابعه بتاعت كان جزء من المهام، المسؤوليات بتاعتهم، المسؤوليات التكليفيه دي. كنت بتابعهم في الخلم، مرات بمشي عليهم في هيجليج هناك مثلا اشوفهم عاملين شنو، يشتغلوا كيف، غيروا حاجه او اضيفت حاجه لحاجاتهم. مشاريع التخرج بقوم براجعها معاهم، بضيف لهم معلومه لو موجوده عندي بقوم بضيفها لهم حسب كل واحد مشروع التخرج بتاعه. يعني كانت دورك تنسيقي، يعني اي دول جاء دور تنسيقي زي هو الدور بتاع الوزاره، اشرافي وتنسيقي في شغل البترول عامه. فنحن كنا بنحاول نساعد في الحته دي، لانه هم دي البذره الموجوده بالنسبه لنا، هم الطلبه ذات نفسهم، لانه بيجوا لما نديهم معلومه بيطلعوا يعملوا مشاريع بتاع التخرج، نحن بنراجعها، مرات بنناقش مشاريع التخرج معاهم قبل ما يعملوا مناقشه في الجامعه. دي حاجه يعني المقدمه دي افتكر مهمه للمدخل بتاع كلامنا عن موضوع الاس بي، لانه انت كنت في فتره عندك احتكاك مع الطلاب كبير جدا جدا، بحكم انك انت كنت زي يعني المنسق للحاجات اللي عندها علاقه بالطلاب في الوزاره يعني. ايوه. انا يعني داير اشوف الى اي مدى ده كان برضه مدخل لك، لانك يعني عنده علاقه بالشغل بتاع الاس بي اي، ولا موضوعك مع الاس بي اي بدا كيف يعني؟ او علاقتك مع الاس بي اي بدات كيف؟ بدينا اللي هو مع الباشمهندس محمد احمد حسن ادريس السنجك في المكتب بتاعه، كان اللي هو السنجك. معلش السنجك كان في الزمن ذاك ما تشيله محمد احمد حسن، مدير الاداره الفنيه، مدير الاداره الفنيه في اداره عمل الاستكشاف. ايوه، اللي هو مدير الحقوق السودانيه كلها، كان مسؤول من الحقوق السودانيه كلها، كل الحقوق السودانيه. ايوه تمام. فكنا بنعمل اجتماعات في مكتبه على اساس انه نحن نشوف طريقه من الطرق انه ننضم للاس بي، لانه كانت بتواجهنا معاه مشاكل كثيره جدا في العضويه. ومنها المشكله الرئيسيه كانت الدفع للعضويه كيف في حد ذاتها، ما كنا بنمتلك اي كروت بتاعتنا ولا تحويل بنكي نقدر نحول. يعني التحدي بدا من انه انتم ذاتوا ما كنتوا قادرين تعملوا عضويه في الاس بي العالميه، خلي تعملوا جمعيه في الاول. يعني حتى العضويه الفرديه ما كان في طريقه له، العضويه الفرديه كانت فيها مشكله، يعني التحدي بدا من انه ما كان في عضويه فرديه. فحاولنا نعمل حاجه زي يعني مجلس معين او حاجه نقدر نناقش بها او نتواصل بها مع الجمعيه العالميه. ايوه. طيب في الزمن ده محمد احمد حسن ادريس كان مدير الاداره الفنيه في الوزاره، كان مدير، واللي هي دي الاداره المسؤوله من القضايا بتاعت الحقوق في الحقوق في السودان كله. طيب شنو يعني الدور اللي كان بيلعبه محمد احمد حسن السنجك؟ هو كان بيدعو الشركات ولا بدت كيف؟ انا داير اعرف. هو دعاهم عشان نشوف طريقه لاضافه الناس الموجودين في عقل البترول في السودان للجمعيه الاس بي. يعني بدت الفكره في انه كيف الناس يبقوا اعضاء في الاس بي. ايوه، يبقوا اعضاء يعني بطريقه فرديه او طريقه جماعيه. تمام. فالفكره بدت معها كان مساعده من كبيره جدا من شركه شلمبرجير والناس الموجودين فيها، ومن شركه بتروناس الماليزيه. فكان بيجي يقعدوا يجتمعوا معانا. متذكر اسماء من شلمبرجير وبتروناس؟ والله شلمبرجير كان عندنا شريف بدوي، كان هو المدير التجاري لشلمبرجير. مدير التجاري شريف بدوي. أيوه. كان في الزمن ذاك الكلام تقريبا 2005 او 2004 اخر بدايه 2004 اخر 2005. أيوه. طيب منو ثاني كان من بتروناس بتتذكر اسم زول؟ كان في هاشم واهر. هاشم واهر ده كان اظنه كان الكنتري مانجر، كان تقريبا الكنتري مانجر بتاع بتروناس. ايوه. طيب الاجتماعات كان بيتم وين في الفتره الاولى؟ في مكتب السنجك في الوزاره في المؤسسه السودانيه للنفط، اللي كانت في شارع النيل. كانت في شارع النيل، يعني المبنى القديم. ايوه. كنا بنجتمع معه هناك، بعد ذاك قررنا ان نعمل اجتماع كبير يلم الناس كلهم، فعملناه في شارع 61 في مركز التدريب النفطي. طيب دقيقه، ده انا افتكر دي نقطه مهمه. يعني الفتره الاولى كانت اجتماعات تحضيريه. ايوه. يعني بتتلاقوا تدعوا الناس، يعني زي البرين ستورمينج كده. برين ستورمينج. نعرف لكن الاجتماع الكبير يتعمل مركز التدريب النفطي. مركز التدريب النفطي ده اللي دعيتوا له منو كان؟ يعني كان دعينا له اي شخص عنده رغبه في انه هو يجي ينضم او عنده علاقه بشغل الجمعيه يجي ينضم عشان ناسس الجمعيه من اولها، لانه الزمن ده كان عشان التاسيس يروح لازم يكون في 51 فرد موجود في الجمعيه. ايوه، يعني كعضويه بتاع الجمعيه عموميه. كعضويه بتاع الجمعيه عموميه. ايوه. فاجتمعنا هناك. طيب. اجتمعنا فيها. معلش لانه دي انا افتكر ده اجتماع مفصلي في تاريخ الجمعيه. أيوه. انا داير اجيب فيه شويه. الاجتماع ده متذكر تاريخه كان 2005، متذكر الشهر؟ لا ما متذكر التفاصيل. كان في مركز التدريب النفطي اللي هو في شارع 61. شارع 61. طيب متذكر يعني منو من الاسماء اللي كان حضروا الاجتماع ده؟ والله كان الباشمهندس السنجك،
والباشمهندس برغاني مالك ربنا يرحمه برغاني مالك ربنا يرحمه كان موجود، وكان معانا من جامعة السودان الدكتور النعمان. النعمان، دكتور النعمان نعم. كان ممثل لقطاع الطلاب كويس، باعتباره دكتور في الجامعة. دكتور النعمان هو طبعا فلسطيني، هو فلسطيني. كان تم ترشيحه من قبل الدكتور التغوى انه هو يمثلهم هم يمثل جامعة السودان في الاجتماع. ايوه، فجاء حضروا الاجتماع. كان معانا الباشمهندس احمد الياس. احمد الياس الزمن ده كان شغال وين؟ احمد الياس الزمن ده كان في وينبوك تقريبا. كان في وينبوك. كان في وايت نايل. ايوه. وكان الباشمهندس السنجك، وكان في مجموعه من الناس. في دول مش لمبرجيره كان شريف بدوي ده مش لمبرجيره. شريف بدوي ذاته كان مش لمبرجيره. كويس، باعتباره على تمثيل من لمبرجيره. كان ومن بتروناثا كان في زول؟ لا في الاجتماع ما بستحضر اذا كان الاجتماع التاسيسي الاول. لا ما كان في شخص. في ناس تاني من الوزاره كانوا موجودين برضو غير السنجك وغيرك انت كان في الزمن ده لو بتتذكر يعني؟ لا بس الزمن طول شويه صح. لكن باعتباره مرغني مالك كان هو نحن مرغني مالك كان موجود في الاجتماع. ايوه كنا بنعتبره جزء من مرغني مالك. كان في جنبه الزمن كان ماسك الاوبريشن في كان في جنبه. ايوه هو باعتباره تابع لبتروناس يعني. ايوه. فنحن بنعتبره جزء من الكادر الوطني الموجود عندنا. فكنا بنستفيد من خبرته الكبيره من معلوماته انه يجي يفيدنا في الحاجات دي، باعتباره كان قاعد برا كثير وبيقدر يفيدنا في المواضيع بتاعت الاس بي. فجاء حضر معنا الاجتماع الاول وقمنا الاجتماع ده يعني لو متذكر يا باشمهندس خالد الحاجات اللي اتناقشت فيه شنو يعني بصوره اساسيه يعني متذكر يعني؟ هو كان الشيء الرئيسي فيه انه التسجيل الجمعيه في حد ذاتها، انه كيف نسجل الجمعيه، كيف نسجل الجمعيه. فكان قدم، وكان عندنا الاخ شريف بدوي بن شلمبرجير كان عمل زي هوم ورك قبال الاجتماع اللي قال انه لازم تسجل في وزاره الشؤون الانسانيه في الاول. داخليا يعني. داخليا ايوه في السودان. في السودان. وزاره الشؤون الانسانيه هو تواصل معهم قبل الاجتماع وقاموا طلبوا منه عدد الناس مكتوب، المؤسسين يعني غائبه المؤسسين، اسامي الناس باعتبار دي الجمعيه العموميه لازم اسامي الناس تتكتب كلها بيرفعوها لهم بمحضر اجتماع كامل. وفعلا عملنا محضر الاجتماع كامل وقمنا اخترنا فيه اللجنه التنفيذيه مباشره. متذكر اللجنه التنفيذيه اول كان دول فيها منو؟ كان الرئيس يختاره يكون السنجك برضه، محمد احمد حسن ادريس. السنجك. ايوه السنجك اللي هو كان ده اول رئيس لجنه تنفيذيه كان على المستوى قبل ما تبقى رسميه يعني. قبل ما تبقى رسميه كان يعني اول رئيس. ايوه لكن اظن كان في لجنه تمهيديه قبل اللجنه دي يعني. اللجنه دي كان فيها هاشم واهير، ده كان هو كان رئيسها يعني قبل ما نصل مرحله التشكيل اللجنه التنفيذيه في الاجتماع المحوري ده. ايوه كان في لجنه تمهيديه. اللجنه التمهيديه دي كان رئيسها هاشم واهير. لحد ما وصلتكم المرحله بتاعت انه الناس انتخبوا رئيس، انتخبوا مكتب تنفيذي في الزمن ذاك برئاسه سنجك. مذكر ثاني معه منه كان في كان احمد الياس موجود معه. احمد الياس كان موجود سكرتير. انا كنت موجود كمندوب مالي. ايوه للجمعيه. فكنا تابعنا الامور الماليه. كان عملوا لنا الشلمبرجير كلها يعني باعتباره ده يختاروا بيسميون الضباط الثلاثه الرئيسيين اللي هو الرئيس والمدير المالي اللي هو كنت انت الامين المالي والسكرتير العام اللي هو كان احمد الياس. ايوه تمام. فاتكونت اللجنه دي ومنها طوالي مشينا اجراءات التسجيل. انا تابعت اجراءات التسجيل كلها مع المحامي بتاع شركه شلمبرجير. هم جابوا المحامي من طرفهم هم وخليه يسجل الجمعيه. يعني الاجراءات كان متابعها المحامي بتاع شلمبرجير. ايوه المحامي بتاع شلمبرجير ذات نفسه. وانتوا كنتوا متابعين معه بحكم انكم كنتوا في المكتب التنفيذي اللي هم انت والسنجك يعني. ما بس باعتبار انه المحامي داير في النهايه لازم تكون في قروش للتسجيل. نحن جينا الوزاره تقريبا سنه 2001 رجعتونا انتوا الزمن ذاك كنتوا يعني بقيتوا سينيور انجينيرز يعني. كنا تقريبا يعني. وكنتوا انتوا الليدر حقنا في الحقول وكده. لكن صراحه برضو في الزمن ذاك في بدايه هنا ما كانت الاس بي معروفه يعني بالمفهوم اللي كان تكلمنا عنه. كان في ضعف في المعلومات حقيقه الزمن ده. نحن عرفنا الاس بي عن طريق المهندسين الجايين من برا معانا في الحقول. ايوه يعني لو مثلا معانا مهندسين كنديين، معانا مهندسين بريطانيين، عرفنا الاس بي منهم وبدوا يتكلموا عنها ويوروا الناس شويه وبعد ذاك بدينا نحن نحاول بقدر الامكان نحن نحاول نشوف طريقه ندخل فيها في الجمعيات دي. طيب بعد التكوين وخلاص الجمعيه المكتب التنفيذي تكون حتى وان كان ما اخذ الطابع الرسمي في الفتره الاولى لحد ما تتسجل اجراءات الجمعيه بطريقه. متذكر اي انشطه كانت اقيمت في الوزاره ولا في السودابيت ولا
كنا بنعمل نشاطات غالبا يا اما في مركز التدريب النفطي يا اما نحجز الصالات برا. يعني كان عندنا مؤتمر عملناه في المده دي قبل سودابيت تنتقل للمبنى الجديد حقها. لا قبل كده بكثير. انت بتتكلم عن قبل 2008. انا سودابيت جات في المبنى الجديد حق 2008 يعني قبل سودابيت تجي في المبنى الجديد. كنتوا 2006 ايوه كنتوا متحركين في الوزاره في مركز التدريب وبنحاول انه بقدر الامكان اكبر عدد من الناس يكونوا هم عندهم عضويه في الجمعيه. فقلنا بنعمل الليست بتاعت العضويه عن طريق اسم الجمعيه ونرسله مباشره ل اس بي ذات نفسها الانترناشونال. نقول لهم دي العضويه بتاعتنا ويشوفوا العدد ده ممكن ندفع له كيف. بعدك نتصرف في مساله الدفع اللي برا. يعني تحويل القروش كان بيتم عن طريق يا مثلا شركات زي شلمبرجير يا مثلا لما فتحت سودابيت ده بقت في المبنى الجديد بتاعها بقت هي ذاتها تحاول تساعد في موضوع الدفع ده. ايوه وبقت هي مغر فيما بعد 2008 بقت هي مغر للجمعيه مغر للجمعيه نفسها. بقت الجمعيه قاعده جوا سودابيت. طيب 2008 طبعا دي كانت تقريبا يمكن حسب النقاش اللي ناقشناه مع الناس الثانيين كانت نقطه تحول في تاريخ الجمعيه يعني. طيب من 2008 لحد الفتره بتاعت المؤتمر والمؤتمر اللي كان في 2012 وكده. وين انت كنت وجودك في الجمعيه؟ كان انا في 2009 طلعت من السودان مشيت للدراسه برا في بريطانيا. فقعدت فيها فتره هناك لغايه ما كملت فتره الماجستير ورجعت بعد الماجستير مباشره. كنت متابع مع شركه سودابيت وكنت متابع مع الباشمهندس صلاح وابي في امور الجمعيه وفي امور ثانيه لها علاقه بالانهاس اور ريكفري. أيوة. كان دار يعملوا معمل رئيسي كبير في سودابيت. في النهايه اسسنا حاجات المعمل كلها لكن بعد ذاك انا رجعت ثاني سافرت لبريطانيا لدراسه الدكتوراه هناك. فقام هم واصلوا والمعمل الحمد لله قام بعد ذاك. طيب انا انت الفتره دي ما كنت يعني ما كان عندك علاقه بانشطه جمعيه كثير؟ لا. يعني بس الحاجه الوحيده كنت بقدر اعملها وانا قاعد في بريطانيا بساعد الناس في انه هم يدفعوا بس الحكومه تدفع لهم عن طريقي انا. ايوه يعني انا برضو كان عندك دور يعني انا احول القروش بتاعتي بحول قروش الناس كلها بتاعت العضويه بشيلها معي بمشي وادفع لهم من هناك لانه الايزي واي يعني. ايوه صح لانه كان في مشكله حقيقيه في موضوع التحويل والدفع ده يعني. طيب طوالي بحاول بحكم انك انت يا خالد يعني طيله خبرتك في قطاع النفط ووجودك كنت موجود في الوزاره. ايوه والوزاره بالاخص الاداره عمل استكشاف اللي احنا بنقول لها الاو بي اي كان عندها طبعا هي كانت يعني الجهه المنظمه للقطاع يعني والمشرفه والمنسقه على لكل قطاع النفط. ونحن قبل يعني في حلقات تكلمنا مع الباشمهندس صلاح عن دور سودابيت وكده. فلو اديتنا فكره مع انه برضه هل كان الدور كان شنو كان ممكن تكون قائمه به الاو بي اي تجاه الاس بي في الزمن ذاك شنو؟ هو الوزاره بصوره عامه كان دعم عموما دعم في كل المناشط بتاعتها. يمكن يكون ما دعم مادي. ايوه بحكم انه ما جهه كوميرشال. ايوه جهه حكوميه بتدعم الدعم الفني والدعم بتاع المواقع. يعني احنا عندنا مركز التدريب النفطي ده القاعات الرئيسيه مركز التدريب النفطي كان كلها مفتوحه للجمعيه. كان اي لقاء عاوزين يعملوه اي اجتماعات عاوزين يعملوها بتتعمل هناك. وبالاضافه لانه حتى لو في شركات ثانيه بتتعامل بموافقه الوزاره يعني. ايوه اي اجتماعات بتتعامل بموافقه الوزاره. طيب انت عاصرت الفتره بتاعت السنجكه كان لما كان كير بيرسون. ثاني متذكر اشتغلت مع هذول من الكير بيرسون في الجمعيه كان؟ لا انا اشتغلت مع السنجك. بعد جيت 2014 ثاني ما كان متذكر اي نشاط. لا ما عملت معهم نشاط ثاني. انا كنت بعد ذاك اشتغلت في حاجات ثانيه فما كان في الطريقه كنت بعدت شويه من القطاع ده شويه. ايوه طيب كويس. انا بفتكر دي يعني دي نقاط مهمه جدا لانه على الاقل احنا صراحه المعلومات خلال نقاشنا مع عدد من الناس اللي كانوا جزء من الاس بي الحتات عندنا فيها ضعف في الحته بتاعت التاسيس دي. فانت افتكر الليله اديتنا فيها افاده يعني افتكرها يعني كويسه يعني ممكن تكون هي مرجعيه كويسه لقدام الناس يرجعوا لها يعني. طيب خلينا نتكلم شويه عن الدور اللي عملته الاس بي. طب بحكم انك انت كنت قريب من موضوع الطلاب وكده وكلام زي ده الى اي مدى الاس بي سهلت الدور بتاع انه الطلاب يكونوا عندهم اكسس للصناعه ويكونوا يقدروا يتعاملوا مع الناس يعني من افضل الحاجات اللي عملتها الاس بي انه هو يتكون سكشن مباشره في جامعه السودان وبقى يجيب لنا خيار الطلبه الموجودين في الجامعه يتشاركوا ويعرفوا هم ذاته يدخلوا قطاع البترول من وقت بدري جدا وهم في اثناء ما هم طلبه يقدروا يفهموا المطلوب منهم شنو. ايوه وبيجوا يتخرجوا ويجوا يستوعبوهم كلهم في الوزاره. يعني ما هل كان في تدريب في المدرب كان في الوزاره كان في يعني في التدريب ده ما وقف نحن نهائيا. نحن كان خدتنا الشعار انه التدريب للطلبه لازم يكون هو الحاجه المين.
فبقينا ناخذ الطلبه ندربهم في الاول في الوزاره في قاعاتنا نحن، وبعد ذاك بنوديهم الفيلد يتدربوا هناك تدريب كويس وتدريب مناسب ويرجعوا في تنسيق مع الاس بي كان في موضوع التدريب ده بالنسبه للطلاب والخريجين وكده. بعد الاس بي ما بدت في 2005 بقى عندها مكتب، وبقت تجيب الطلبه تجي بورقه رسميه منهم. أيوة. تجيب الطلبه الورقه الرسميه كانت بتجي من المكتب اللي هو عن طريق العميده اللي هي الدكتوره تغوى من جامعه السودان، بترسل طلب رسمي بانه نحن عندنا الطلبه دي الاتي اسمائهم. طيب الان طبعا عندنا تحديات كثيره، يعني انت بحكم الظروف ظروفك الصحيه يعني وبعدت شويه عن القطاع في الفتره الاخيره وكده. نسال الله سبحانه وتعالى ربنا يتم الشفاء والعافيه ان شاء الله. لكن متابع انت، انا حسب يعني قربي معك وعلاقتي معك بحكم احنا موجودين مع بعض هنا مع بعض يعني، فانت متابع الحاصل في القطاع يعني. فانت شايف شنو ممكن الاس بي اي في المرحله القادمه دي بعد يعني المشاكل الكبيره اللي واجهها القطاع والتحديات، ممكن الاس بي اي ممكن تعمل شنو يعني؟ هي الاس بي ممكن ترجع حياه كثيره للقطاع فقدها في الفتره بتاعت بالذات فتره الحرب اللي فاتت دي. ممكن ترجع مره ثانيه انه كيف الناس تتواصل مع ما هو في النهايه لازم يكون في ديفلوبمنت يمشي. فالاس بي هي يعني واحده من المسارات بتاعت الديفلوبمنت الرئيسيه اللي ممكن يعتمد عليها القطاع في انه يطور الناس الموجودين عنده. لان الناس ذاتها انفصلت كثير جدا وقعدت كلها برا في اماكن بعيده من يعني واحد بيكون شغال في الفيلد لكن قاعد له في بلد ثانيه، فاكيد عنده كميه من المعلومات والداتا بقت ما موجوده عنده. فالجمعيه هي ممكن تساعد في انه تنمي المساله دي، وممكن تدرب الناس من اول جديد عشان يرجعوا بطريقه بروبر مره ثانيه للقطاع. انا افتكر ده محور من الاهميه بمكان يعني. وانا افتكر التجربه اللي اتقالت خلال الفتره اللي فاتت دي والدور اللي اتلعب ده هو كان عنده تاثير في انه اصلا الان نحن يكون عندنا ناس موجودين انترناشونالي وناس فيجرز وبينافسوا عالميا ده بالشغل بالمجهود التم ده يعني. لا هو بقى ذاته في مجموعات كبيره جدا بالذات من مجموعات الطلبه بيجوا يطلعوا برا ويشاركوا في المؤتمرات العالميه في ماليزيا في الامارات في كذا حته يعني دائما بياخذوا جوائز فيها. وده كله سببه نفتكر البذره اللي اتعملت من بدري دي يعني. وانت عندك فيها دور كبير يعني بحكم والله بحكم وجودنا في الوزاره ذات نفسها كانت فرصه بالنسبه لنا نحن ندخل المجال ده. طيب انا بفتكر دي سياحه مهمه جدا جدا على المسار بتاع الاس بي اي، وصراحه يعني ده دور انا افتكر ده دور كبير. قد ما يكون الناس حاسين بالدور، انت ذاتكم الناس اللي قمتوا بالحاجه دي قد ما تكون حاسين كثير بقيمتها، لكن هي صراحه قيمتها كبيره يعني، وهي عندها تاثير كبير في انها غيرت مسار انا بفتكر مسار خلينا اقول مسار، ما بقول مسار الصناعه لكن بقول المسار المعرفي للناس الموجودين في القطاع يعني. هي علمت الناس كيفيه نحن مثلا زمانك البيبرز ما بتكون موجوده بيبرز عشان انت تنشرها عالميا، لكن بعد ذاك عادت الناس انه لا انت عندك اول حاجه حقوق بتاع الملكيه حقتك في اي حاجه انت بتعملها. اي دراسه انت بتعملها لازم يكون عندك بيبرز واحده وبيبر تنشرها في الاس بي اي وتنزل عندك انت وتنزل باسمك وتنزل بحياتك كامله. نحن ما كان عندنا الثقافه دي زمانك، يعني بس بتشارك في المؤتمرات تشارك في الحياه بس تقول كلامك وتمشي، ممكن يذول يشيلوا يكتبوا باسمه بس بالضبط كده. الحاجه الثانيه برضه فتحت نافذه لانه ناس يقدروا يشوفوا العالم فوق شنو خلال الاس بي، لانه زمان انت ذاتك عشان تتحصل على ورقه دي ذاتها ما كانت حاجه صعبه جدا ما سهله يعني، خاصه الاوراق الجديده يعني. دي انا حقيقه واحده من الحياه اللي قابلتني وانا لما كنت في بريطانيا في الدراسه، لانه هناك الجامعه بتفتح لك كل البيبرز. يعني انت وانس انك انت بتقرا الطالب في الجامعه فانت كل البيبرز متاحه بالنسبه لك. انا كان كتار جدا بيتصلوا بي من السودان بيقولوا لي احنا عايزين البيبرز بارقام. يعني بيكون عنده رقم البيبر لكن ما قادر يتحصل، ما قادر يعمل اكسس، لانه هو لو عشان يعمل اكسس هو لازم يدفع فيها. فهو حيدفع كيف من السودان؟ هو ما يقدر يدفع بتاع الدفع. فبيقوم يطلبوا مني الاوراق دي، انا بقوم بعمل برنت اوت للاوراق كلها وبقوم احولها لهم، اصورها واحولها لهم عشان هم يقدروا يستفيدوا منها. فكان افتكر برضه ده يعني ده افتكر واحد من الادوار المحوريه اللي لعبتها الاس بي اي في انها فتحت نافذه للمهندسين السودانيين على العالم عشان يعرفوا الدنيا اللي حاطط فيها شنو التطورات الحاصله. انت اس بي اي ممبر انت بتقدر تدخل الصفحات دي زي ما انت داير، صح. ممكن يكون عندك اكسس لكل البيبرز، وانت بتكون حسيت بالحاجه دي لما كنت في بريطانيا لما كنت بتعمل في الماجستير بتاعك. يعني بتكون حسيت بالفرق يعني. لا انت ممكن تكون عندك المجال اللي انت دايره او النقطه اللي انت عايز تعرف فيها معلومه زياده، بتدخل كل البيبرز اللي طلعت في العالم من 50-60 سنة انت موجودة بالنسبة لك، انت عندك اكسس سهل تشوفها وتقارن فيما بيناتها. طيب يا خالد، انا افتكر
من فترة التأسيس من 2005 لحد 2008 الفترة الأولى دي الوزارة كانت هي كان دورها شنو مع الاس بي؟ كانت هي كانت محتضنه الاس بي، كانت محتضنه الاس بي في الفترة الأولى. قبال السودابيت ما تتكون تعمل لهم بقر جوا السودابيت قبل ما يعملوا غرفة، حتى كل اجتماعاتها بتتم عندنا في الاو اي بي. يعني كانت الاو اي بي هي زي حاضنه للاس بي اي الموجوده كلها، بتوفر لها كل الدعم والمؤازره والمكاتب والحركه والموافقات المطلوبه لاي برنامج. الموافقات المطلوبه والمعلومات اللي هم بيحتاجوها عشان يمشوا خطوات لقدام. طيب انا افتكر حدث مهم جدا انت قد بتكون متذكره يعني، لكن خلينا اذكرك اللي هو الملتقى النفطي الاول كان في جامعة السودان. كان برعاية الوزارة. كانت برعاية الوزارة، وكان الزمن ده كان صراحة كنت مشيت من الوزارة، مشيت بترودار الزمن ده، ما كنت قاعد في الوزارة. لكن كان حدث كبير يعني. انت لو مذكر فيه حاجة؟ ايوه مذكر ان احنا مشينا وشاركنا فيه، وكان كان برعاية الأمين العام للوزارة. طيب انا بفتكر دي برضو واحده من يمكن قدمنا لهم في الهنا ده على اساس الاس بي سكشن انه احنا نجيب لهم كل الاجهزه والمعدات اللي علاقه بالمعامل. ايوه للجامعه وفعلا أيوة. نفذناه كويس عن طريق الشركات، نفذناه لهم. ممتاز. اللي هو كان البرنامج ده عن طريق السكشن بتاع جامعه السودان، عن طريق سكشن جامعه السودان يعني. وبرعايه الوزاره. ايوه، وحقيقه كان السكشن بتاع جامعه السودان هو السكشن الوحيد المتحرك الزمن ذاك، لانه ما كان في غيره. كان الفح لكن كان فعال جدا. الخرطوم طبعا جاء فيما بعد بحكم انها اصلا الخرطوم الكليه حقتهم جات ليتر. انا افتكر دي برضه نقطه مهمه، لانه شايف نحن يعني حتى في كثير من النقاشات مع الناس اللي استضفتهم نحن مركزين على المؤتمر الكبير بتاع 2012، لكن الملتقى النفطي ده افتكر لانه يعني ما كان يمكن لانه ما كان انترناشونال، كان لوكال، لكن برضه افتكر كان نقطه مهمه جدا. كان مهم جدا، وجو عدد كبير جدا جدا من الناس ومن الممثلين عن كل الشركات جو وصلوا. نحن كمؤسسه سودان للنفط خاطبنا الشركات عشان يشاركوا في المؤتمر ده. طيب يا خالد، انا افتكر دي نقاط مهمه جدا. طيب خلينا في نهايه اللقاء ده لو انت عندك شايف اي حاجه مهمه داير تقولها لناس الاس بي الموجودين الان، عندك اي تعليق على الوضع الحاصل فيما يخص يعني فرص استعاده القطاع النفطي انه يرجع زي ما كان وكده، فخاصه نحن ذكرنا الدور ممكن تعمله الاس بي في الحاجه دي شنو يعني؟ هو حاليا احنا شغالين في ارجاع وزاره الطاقه مره ثانيه للمغره في الخرطوم، وشغالين على المغار ذاته والصيانه حاليا. والناس كلها المفروض ترجع في بدايه شهر 1 ان شاء الله 2026 ترجع عشان نبدا فعالياتنا من اول وجديد مره ثانيه. وده حيكون طبعا معه الفعاليات كلها، فعاليات الاس بي بطبيعه الحال. الاس بي شغاله ما وقفت يعني، شغاله اونلاين وكده، لكن هي واحده من الحياه الرئيسيه في الشغل ده لانه هي المسؤوله عن الديفلوبمنت بالنسبه للناس. طيب شكرا جزيلا لك خالد. انا افتكر يعني دي اضافه كبيره جدا للحلقات بتاعت التوثيق دي، ونحن سعيدين باللقاء ده، وان شاء الله يعني ربنا يديك الصحه والعافيه. الله يبارك فيك. وترجع انت ان شاء الله يعني صحيحا معافى، ويرجع القطاع كله صحيح معافى ان شاء الله. ان شاء الله اتمنى. وترجع يرجع قطاع النفط ذاته ان شاء الله يعني يكون افضل واقوى من زمان. وافتكر يعني السودان لسه بخير، والامل الكبير يعني في انه احنا ان شاء الله نقدر نستعيد الدور الكبير اللي يلعبه قطاع النفط في السودان يعني. خاصة الدور الاقتصادي، لو رجعت الامور بتاعت النفط ثاني حترجع الدور الاقتصادي، ترجع البلد تنتعش مرة ان شاء الله باذن الله تعالى. باذن الله تعالى. شكرا جزيلا خالد، بارك الله فيك. شكرا جزيلا الاخ خالد على هذه الحلقة التوثيقية. وانا صراحة في هذه الحلقة يعني انا فرصة اغتنمها مش عشان اتكلم عن الموضوع الاس بي، اريد الحديث عن خالد شخصيا. يعني خالد احمد التوم يعني رغم يصعب تجاوزه في قطاع النفط في السودان، مش على الجانب المهني، ويعني خالد يعني يمكن ما مسك وظائف كبيرة جدا وعليا في قطاع النفط، لكن خالد الإنسان ده معروف في قطاع النفط. أينما الناس يحتاجوا لأي دور يقوموا به على المجال، على الجانب الإنساني، على الجانب الخدمي، دائما أخونا خالد توم والبشمهندس خالد توم هو يتصدى لخدمة الآخرين، يتصدى لخدمة الطلاب. وانتم يعني يمكن في الحلقة يعني ذكرنا الكلام ده. أنا صراحة بقول الكلام ده لأنه دي فرصة ما أتيحت لي قبل كده عشان أذكر هذا الحديث.
الأخ خالد رجل يعني عنده يعني أيادي بيضاء على كل الموجودين في قطاع النفط على مستوى المؤسسات وعلى مستوى الأفراد. رجل يعني رجل خير، أياديه تمتد بالخير للجميع. وحتى في ظل ظروف مرضه الأخير واللي امتد لسنوات ظل خالد يعني خالد الذي نعرفه، خالد في كل مكان، خالد يعني يهب لخدمة الناس. وكثير من الأحيان خالد يتصل عشان يعني يسعى لخدمة زول، وهو يعني في حتى في أمثل حاجة لأنه الناس يعني يكونوا قريبين منه، هو بيكون قريب من الناس يعني. فأنا الشهادة دي دار أقولها في حق خالد. ويعني خالد عنده دور كبير في الاس بي وعنده دور كبير في قطاع النفط في السودان. نسال الله سبحانه وتعالى ان ينعم عليه بالصحه والعافيه، وان شاء الله يرجع صحيح معافى والقطاع صحيح معافى، وتعود الاس بي ان شاء الله كما كانت علما من اعلام السودان ان شاء الله لخدمه قطاع النفط. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.